السلام عليكم. في هذا الموديول 11/410 نشوفو فيه لامبليمونطاسيون دو استراتيجي دو جروب. في هذا الموديل هذا نشوفو شنو هي استراتيجي دو جروب. استراتيجي دو جروب الهدف منها هو ندير لو جيستيون سونطراليزي دو بليزيور يوتيليزاتور اورديناتور. صافي يكون عندنا ان غون نومبر، عندنا بزاف دي زورديناتور و دي يوتيليزاتور. بغينا centraliser la configuration ou les paramètres des ordinateurs ou des utilisateurs. Ça c'est déjà صعيب إلا كان عندنا عدد كبير، إلا كان عدد صغير بيسي ولا جوج ولا ثلاثة كيك تبدل دي بارامتر بواحد مش مشكل. وأنا فاش نوصلو واحد عدد كبير تولي قضية صعيبة. جات الاستراتيجي دو جروب باش نسونطراليزي لا كونفيغوراسيون، يعني غتعطينا سونطراليزاسيون ديال لي بارامتر. باغ اكزومبل بغينا نبدلو غير لاغيير بلون فهاد دي بيسي، مثلا عندي هنا 8 دي بيسي، خاصني نبقى نمشي كليك دروات في البيرو بيرسوناليزي و نبدل لاغيير بلون. وأنا في استراتيجي دو جروب يمكن نبدلهم من السيرفر اللي هو كونترول الدومين، نعطيهم واحد الجي بي او يبدلو بها لاغيير بلون او ميم طون. هنا غادي نربح الوقت و ليفور باش نكونفيغوري لو بيسي. لأن الاستراتيجي دو جروب سيعطينا جيستيون دي بارامتر ديال لي زابليكاسيون ديال البيرو ديال السيكوريتي ديال الريزو. يمكن ليا ندير ديبلومون انستالي دي زابليكاسيون لوجيسيال. يمكن ندير لا ريديريكسيون دو دوسي بالنسبة للبروفيل ديوتيليزاتور. يمكن ندير بهم بزاف د الحوايج نطلقها من بلاصة سونطراليزي، لأن الهدف هو سونطراليزي لا كونفيغوراسيون. ان اوبجي استراتيجي دو جروب اللي هو الجي بي او. الجي بي او واحد الكونتينور اللي فيه ان او بليزيور بارامتر. هذا تنقادوه باش نجيروه جي بي ام سي، جروب بوليسي مانجمنت كونسول، اللي هي الكونسول باش نجيريو الاستراتيجي دو جروب. كاين في اوتي في جيستيونير سيرفر، جيستيونير استراتيجي دو جروب. هادي هي الجي بي ام سي جيستيون استراتيجي دو جروب ولا كونسول جيستيون استراتيجي دو جروب، اللي غتسمح لينا باش نكرييو ونليو ونموديفيو لي جي بي او. يمكن ليا نكري دي جي بي او. باش تكري جي بي او تمشي للدومين فاش كاين، إلا كان في الفوق بليزيور دومين غادي يبانو. الدومين تتجاري غتمشي عند اوبجي استراتيجي دو جروب و تكريي ان جي بي او، نسميها مثلا جي بي او السمية متستهمش و تنكريو. لا كرياسيون تقدر تكريي و تليي او ميم طون. مثلا بغيت نكري واحد جي بي او ونليها لواحد الكونتينور، créer un GPO dans ce domaine et créer en même temps. même la méthode تختلف من شخص آخر والنتيجة هي واحدة. فاش كرينا الجي بي او خاصنا نبدلو لي بارامتر اللي فيها. يعني هاد الجي بي او تكريا فيد مفيها حتى بارامتر. باش تموديفي لي بارامتر كليك دروات موديفي. موديفي تعطيك جي بي ام éditeur de stratégie de groupe اللي هو enregistré dans le conteneur des GPO. يعني تسجل في الكونتينور دي جي بي او و موديفي avec le GPME Group Policy Management Editor اللي هو شفنا في هذا l'éditeur de stratégie de groupe enregistré dans le conteneur de stratégie de groupe. وهاد الكونتينور هذا فاش تسجلو لي stratégie de groupe. appliquer à un niveau spécifique dans l'hierarchie. إما نابليكو هاد السيت، إما الدومين، إما l'unité d'organisation. كاين الجي بي او اللي هي السيت ولا الدومين ولا unité d'organisation.
باش تلي إما تمشي كليك دروات على الكونتينر اللي بغيتي تلي ليه، مثلا في إكزومبل الدومين ندير لي ان enregistrateur existant، خاصة مثلا كو جي بي ان ورطة بعد ما موديفيت الرطة بتاعي. يمكن ليا نليها السيت، غير السيت هو متيبانوش في البداية، خاص كليك دروات افيشي لي سيت، عندي سيت واحد افيشيه سيت باغ ديفون. هادي يمكن ليا ليه استراتيجي دو ليا مثلا جي بي او، يمكن أن جي بي او تليا بليزيور فوا ماشي مشكل، ولا نمشي عند يونيتي دورغانيزاسيون وليها اليونيتي دورغانيزاسيون، ولا كاينة ميثود أخرى هي أنك تكريت دوبوز. مادام بغيت ليا هاد اليونيتي دورغانيزاسيون اس تي ا، غير كريت دوبوزو غتليا اليونيتي دورغانيزاسيون اس تي، هادي عندي ليا. فاش نكليكي على شي ليان تيقولي راه إلا موديفيتي اللين راه غتموديفي الجي بي براسها ماشي لي تموديفي، يعني لا غادي افيكتي غلوبالمون لوبجي ديال الجي بي. هذا الميساج اش تيقول، يعني راه فاش يبان لي هنا راه تيبان راه خدام على اللين، ملي غيالمون راني خدام على الجي بي براسها، راه بحال بركت على الجي بي براسها، درتها في اللين ولا درت في الجي بي راه بحال. ميمكن ليها السيت ولا الدومين ولا واحد لونيتي دورغانيزاسيون، ميمكنش ليها الأوتيليزاتور ولا الجروب ديجا. لي كومبوزون ديال استراتيجي دو جروب هي واحد لونسومبل دو بارامتر لي يمكن تابليكاو لوتيليزاتور ولا إما أو ولا إي ان اورديناتور pour mettre en œuvre des modifications, des modifications au système. Chaque GPO contient deux sections, configuration ordinateur, configuration d'utilisateur. نشوفها GPO1 واحد نديرها موديفي، درت موديفي في اللين راه بحال درت موديفي في الجي براسها. غادي نلقاو دو سيكسيون، configuration d'ordinateur configuration d'utilisateur، كل واحد فيها استراتيجي و بريفيرونس. نشوفو شكون بريفيرونس من بعد، كل وحدة فيهم عاوتاني فيها استراتيجي فيها بليزيور دوسي. مثلا بارامتر دو لوجيسيال، هنا بالكلي انستالي و ديزانستالي دو لوجيسيال في لي كليون. لي بارامتر ويندوز بحال لي بارامتر دو سيكوريتي، لي بارامتر لي سكريبت ديماراج داغي دي سيستيم، لي بارامتر كاليتي دو سيرفيس. كان موديل دادمينستراسيون هادوما لي تتحكمو في الريجستر ديال ويندوز. نفس القضية بالنسبة للوتيليزاتور، فيها بارامتر دو لوجيسيال، بارامتر ويندوز و موديل دادمينستراسيون لي هما تتحكمو في الريجستر. لي بارامتر يقدرو يكونو في نفس لي بارامتر هنا و هنا، و كاين دي بارامتر كاينين في جيستيون كونفيغوراسيون دورديناتور ومكاينينش في الوتيليزاتور و العكس. كاين لي بارامتر لي كاينين في البلايص بجوج. هنا هادشي بالنسبة للسيكسيون، هاد سيكسيون كونفيغوراسيون دورديناتور تتابليك على l'ordinateur en entier, يعني quel que soit l'utilisateur, هنا ça affecte كاع les utilisateurs اللي تكونفيغورا في l'ordinateur. و configuration utilisateur غير l'utilisateur اللي مكونيكتي لداك البيسي، هنا على حسب l'utilisateur تنتبع l'utilisateur ماشي تتبعش l'ordinateur. Un paramètre de stratégie groupe définit une modification de configuration spécifique، يعني كل بارامتر تيبدل شي حاجة في السيستم. نمشي هنا الجي بي او، أنا بغيت نبدل لاغير بلان دو البيرو، نمشي للاستراتيجي موديل دادمينستراسيون بيرو و بيرو. يمكن ليا ندير بابي بان د البيرو، ولا مثلا نشوف بارامتر سوبريمي ليكون دو لا كوربي، بغيت نحيد لا كوربي من البيرو. supprimer les comptes de la corbeille du bureau. في l'état de les paramètres de méta par défaut non configurés. ويمكن activer إلى activité يعني داكشي مكتوب هنا supprimer les comptes de bureau, désactiver l'ex غتردها وتخلي l'utilisateur
يموديفي يافيشي ولا ما افيشيش لي كون دو بيرو، ولا الا كانت اكتيفي لوتيليزاتور معندوش حق يموديفي. بالنسبة لكل بارامتر يمكن دير ان كومونتير باش تقول علاش درت هاد البارامتر، لأن تدير بارامتر وتنسى علاش لا ريزون pour laquelle tu as configuré ce paramètre. وكاين لي بريز اون شارج سور، يعني هادي طرات على البال اش من سيستم ديكسبلوطاسيون. كاين شي مرات يونيكمون ويندوز فيستا ويونيكمون ويندوز 7. وكاين ليد فيه تيشرح ليك هاد البارامتر لا صح، وكاين دي بارامتر اللي فيهم لي زوبسيون. مثلا مشينا ل لاغيغ بلان دو بيرو بابي بانس، ممكن اكتيفيو ونعطي فين كاينه لاغيغ بلان. مثلا كاين عندي لاغيغ بلان في دي سي واحد، عندي واحد دوسي بارطاجي باك جراوند نشوف شي ايكران شي غير بلان. شوف شي غير بلان اللي تكون في دوسي بارطاجي. دس واحد نمشي نكوبي مثلا فوالا كوبي كان بدوسي بارطاجي ونديرها كوم غير بلان بوان جي بي جي. بوان جي بي جي يمكن نموديفي لي زوبسيون ديال لاغيغ بلان كيف تكون. مثلا ندير رومبليغ لو بيرو وابليكي. كاين دي بارامتر لي فيهم دي زوبسيون، وفي نفس الوقت نأكتيفي لا سوبريسيون دو لا كوباي. في هاد الجي بي او كدا مثلا نتحكم في المنيو ديماغي باغ دو طاش، مثلا نفيرويي لا باغ دو طاش ميقدرش نموديفيها. هادو دو بارامتر. دابا هاد استراتيجي دو كوب فيها 3 بارامتر. مكايناش اونغوجيستري اون فوا تتسالي استراتيجي دو كوب الكونفيغوراسيون تتسجل اوتوماتيكمون. هاد الجي بي او دابا فيها ان اريغ بلان وفيها فيروياج دو باغ دو طاش وفيها سوبريمي لي كون دو لا كوباي من الفيرو. من لي بارامتر دو استراتيجي دو كوب نون كونفيغوري لي طا بار ديفون، يعني ما تدخلش في الحساب. activer le paramètre soit appliqué, désactiver le paramètre soit inversé, l'effet ديالو inverse. مثلا كنفيرويي لا باغ دو طاش، l'effet inverse هو ديفيرويي. المهم يعطي الحق للوتيليزاتور يموديفي لا باغ دو طاش لي بغا. ستوكاج ديال استراتيجي دو جروب. اون فوا تنكري استراتيجي دو جروب تتسجل بجوج بلايص. كاين لو كونترولور لو كونتينور استراتيجي دو جروب اللي هو كاين في اكتيف دايركتوري، هذا اكتيف دايركتوري. وكاين الموديل دو استراتيجي دو جروب اللي فيه لي بارامتر، يعني فين تستوكاو لي بارامتر تنكونفيغوري تستوكاو في 16 فال ندوسو 16 فال. و لوبجي براسو تيتستوكا في الاكتيف دايركتوري. وباش نربطو بين دوسي 16 فال يعني تيكون هاد الشيء سي ويندوز 16 فال دومين بوليسي، تيكون عندنا واحد الكويد جلوبالي يونيفيك الكويد ديال داك لوبجي. مثلا هاد الرقم راه كاين في الجي بي هو تيربط بين الجي بي او في لوبجي و لي بارامتر اللي كاينين في الدوسي. الا مشينا لكونترول الدومين ونشوفو سي ويندوز سيزوال الدومين بوليسي. كاع هادو لي استراتيجي دو جروب لي كاينين تيكونو مسجلين بالكويد ديالهم.
وإلا مشينا للجي بي أم نمشيو للديتاي ديالها نلقاو كاين واحد الكود مثلا هذا أو 16 شوف لها أو 16 أو 16 فوالا، يعني هاد الدرسي هذا تيقابل داك الجي بي أم فيه لي باغامتر ديال لا ماشين و باغامتر دوتيليزاتور ديال داكشي كونفيغيرينا في ستراتيجي دو جروب، يعني تيكونو لي باغامتر براسهم. و في اكتيف ديريكتوري تيكون لوبجي ستراتيجي دو هنا ستوكاج في دو زومبلاسمون سيس فول و لاكتيف ديريكتوري، و الرابط بيناتهم هو الكويت، يعني تيكون اونيك ايدي اونيك تيكريي في نفس الوقت سان دوسي في سيس فول دومين بوليسي بنفس الرقم باش نربط بيناتهم. إلا موديفي شي بارامتر متموديفيش في لاكتيف ديريكتوري تستوكاو ديريكتومون في سيس فول. لي بريفيرونس دو استراتيجي جروب هما جاو باش يكملو الاستراتيجي جروب، لان كاين شي حوايج كانو تيديرو بلي سكريبتس، مثلا بغينا نديرو المونتاج ديال لي ليكتور ريزون ولا انستالاسيون دو زامبريمونط ولا نتحكم في لي زوتيليزاتور نكري دو دوسي بالنسبه للوتيليزاتور ولا دي فيشي ولا موديف في الريجستر. شي حوايج مكايناش في استراتيجي، هاد لي بريفيرونس جاو باش يطورو لا بلاج ديال لي بارامتر اللي ممكن تكون كونفيغورهم في بالنسبه للاستراتيجي دو. المهم كاينين il existe pour les ordinateurs et les utilisateurs. Les préférences sont appliquées, peuvent être modifiées. هاد الفرق بينها وبين استراتيجي peuvent être modifiées. Une stratégie faut s'appliquer à l'utilisateur ما عندوش حق يموديفي. Ne sont pas supprimés إلا مبقاش الجي بي أم appliqué خاص يتسوبريماو بنوتر جي بي أو ولا مانيوالمون. Ne désactive pas l'interface utilisateur، يعني الانترفاس ديال البارامتر مثلا درتلك فيروياج دو لا باغ دو تاش نزاكتيف با. بالنسبة للاستراتيجي راه ميمكنش تعاود تاكتيفي هاديك الحاجة اللي مديزاكتيفي با استراتيجي جروب، وبالنسبة للبريفيرونس يمكن تبدلها. ne peut pas être utilisé dans stratégie groupe local، مكاينش بالنسبة لي استراتيجي جروب لوكال هي جي بي اديت لوكالمون ميمكنش مغاش تلقى MSC ميمكنش تلقى لي بريفيرونس. لي استراتيجي دو جروب ستارتر هما دي باز دي استراتيجي دو جروب نبازيو عليهم باش نكريو دي نيفو استراتيجي دو جروب، ولي خدامين غير بالنسبة للموديل دادمينستراسيون. بالنسبة للموديل دادمينستراسيون مبغاش نلقاو لي زوطخ سيكسيون. إلا مشينا دي سي ان غادي نلقاو واحد الكونتينر سميتو جي بي او اوبجي جي بي او ستارتر. قبل خاص تكري واحد البوطون باش يتافيشاو اللي كرييت واحد جي بي او ستارتر، كري واحد جي بي او ستارتر نوفا نسميها جي بي او موديل مثلا. فاش نجي نموديفيها مغاش نلقى فيها لي زوطخ سيكسيون مقارنة مع الجي بي او العادي، يعني نقدر نلقى راه كاينة فيها غير موديل دادمينستراسيون. نمشي هنا نلقاو غير موديل دادمينستراسيون. نمشي للجي بي او الأخرى هادي مثلا نبقاش نعرف هاد المثال هنا ولا بلاش كيك دروات موديفي هذا ونمشي للآخر. هادي نقارنو هاد الجوج لي هو ستارتر مع
الجي بي او العادي هذا فيه غير موديل دادمينستراسيون، هذا فيه استراتيجي بريفيرونس. هاد استراتيجي تدخل لها تلقى راه موديل دادمينستراسيون، هنا تلقى استراتيجي موديل دادمينستراسيون. هذا هو الفرق اللي كاين بيناتهم. الا بغينا نديرو موديل راه غير بالنسبة للموديل دادمينستراسيون، استراتيجي دو جروب ستارتر خدام غير في موديل دادمينستراسيون. كاين ليا نكري واحد الموديل، بدنا بارتيكال بارامتر، مثلا نمشي utilisateur bureau système مثلا désactiver l'accès للسي دي دي في دي والليكتور سيل، ما يقدرش يقرا الليكتور دي في دي، خرج الutilisateur يخدم الليكتور دي في دي. باش غنكري هادي يمكن لي نكري ابارتير منها دو ستراتيجي جروب بلا ما ديك البارامتر اللي فيها ستراتيجي جروب ستارتر باش تكري واحد جي بي او جديدة ممكن تبازا عليها لا كرياسيون. مثلا غنختار موديل سميه from starter، هذا كريتها من starter. اللحظة باش ندير اوكي هي فاش غيبقى الرابط بيناتهم، غادي نكوبي لي بارامتر اللي كاينين هنا في هادي وصافي ساهلة. الا موديفيت في هادي مبغاش تموديفي في الموديل، الا موديفيت في الموديل مبغاش تموديفيها في الجي بي او اللي كريتو هنا. غير اون فوا تكليكي اوكي تكوبي لي بارامتر صافي ساهلة العلاقة بيناتهم. اوكي نمشي لهاد فروم ندير له ايديت ونشوف هداك البارامتر واش تكونفيغرا. نمشيو استراتيجي مود ادمنستراسيون سيستم اكسي ان ليكتور، هو هذا خاص اكتيفي لانه نقولو من استراتيجي ستارتر. من استراتيجي ستارتر تيساعدو باش يكون عندنا دي استراتيجي موديل الاخرين. من استراتيجي ستارتر ويمكن لي اكسبورتي ونامبورتي دي استراتيجي ستارتر. يمكن لي ندير انغوجيستري سون فيجي كاب نسميها موديل بون كاب، ويمكن لي نامبورتيها. إلا بغيت نامبورتيها في ان اوتر دومين كاع ماشي بالضرورة في لو ميم دومين. يعني ممكن تكسبورتها لفيجي كاب وممكن تامبورتها في نابورت كيل دومين دونتربريز. هذا من استراتيجي جروب ستارتر. بالنسبة للديليغاسيون ديال جيستيون استراتيجي جروب، ديليغاسيون هو نعطي لواحد لوتيليزاتور عادي ستاندار لي دروا يقدر انه يدير دي طاش ادمينستراتيف لي غير لي زادمين لي يقدر يديرهم. يمكن لي نعطي كرياسيون دو استراتيجي جروب، موديفيكاسيون دوبجي، جيستيون دي ليان، يقدر يجيري لي ليان، اكزيكوسيون داناليز ولا موديليزاسيون ولا ليكتور دي ريزولطا ديال لي زاناليز ولا كرياسيون دي فيلتر دو في ام اي مثلا. بالنسبة للاستراتيجي دو جروب راه هادو مزلين ممكنش بلاصة وحدة. كاين في لا كونسول استراتيجي دو جروب غتمشي مثلا الدومين ولا لونيتي دورغانيزاسيون فين بغيتي دير ديليغاسيون. كاين الديليغاسيون هنا مثلا تعطيه كريي لونسي لاناليز الى اخره. يعني كاين شي حاجة هنا باش مثلا بغيت نعطيه كريي دي استراتيجي دو جروب خاص نجي لأوبجي استراتيجي دو جروب نمشي للديليغاسيون ديالها ونعطيه لي دروا لي بغيت. تعطي لي دروا بالنسبة لك بحال هنا راه عطيك الشرح لي غروب لوتيليزاسيون سويفون بوف كريي des objets stratégiques dans ce domaine. يمكن لي نعطيه في الفلتر نفس القضية ديليغاسيون. الديليغاسيون في الجي بي او مكايناش بلاصة وحدة باش تجيريهم، يعني كل بلاصة يمكن تعطي الديليغاسيون فيها. ستارتر نفس القضية les groupes et les utilisateurs peuvent créer des objets GPO starter. يعني الGPO ديليغاسيون كيتعقلو انه مكاينش بلاصة وحدة، يعني كل حاجة هنا كاينة بلاصة مختلفة. بحال مثلا بغيت لي فيلتر تخدم في ام اي غتمشي للكونتونر ودير فيلتر تخدم في ام اي. بغيت الكرياسيون ديال الجي بي او خاص نمشي للكونتونر ديال استراتيجي دو جروب. بغيت لي ليان خاص نمشي لليونيتي ولا للدومين ونعطي الحق انه يدير كرياسيون ديالي.
ولا الموديليزاسيون بالنسبة لهادوك لونيتي. لي زوبيراسيون لي نقدر ندير في لي جي بي نقدر نسوفغارديهم، نقدر نغوستوري السوفغارد، نقدر نكوبيي، ونقدر نامبورتي لي بارامتر، هنا ماشي لي زوبي دي بارامتر. هادا واحد الجي بي هما مسجلة يمكننا نجبدو لنا غير لي بارامتر بلا ما نردها كاملة. بالنسبة للخدمة نمشي لهنا، كونتينور دوبجي ستراتيجي ويب، كونتيني يمكن ليا نسوفغاردي، كنسوفغاردي بوحدها، مثلا نسوفغاردي وحدها نقول فين غتسجلها جي بي ان ونسوفغارديها. ممكن تسوفغاردي كلشي أو ميم طون، هادي تسوفغارد يمكن دابا نسوبريميها نردوها سوبريمي، ونجي هنا ندير غيستوري جيستيون جيري لي سوفغارد، كيدير عندك واحد دوك لي سوفغاردات مسبقا، غنرد مثلا هادي ندير لها غيستوري. اوكي فاهمين. ممكن مثلا نسوفغاردي تو ولا مديرهاش هنا، ها هي ديرها هنا، هي كاينة هنا، ولا تكليكي باليمين سوفغارديتو هنا، نسجل كاع لي استراتيجي كومبلي عندي سوفغارد. اوكي يمكن لي نكوبي واحد استراتيجي، مثلا ندير هاديك اللي بليا كوبي، كوبي ونيكولي مكايناش هنا، كولي مديرهاش ادغوات، غتمشي فوق لوبجي استراتيجي دو جروب كونتينور ودير كولي. غادي يقولك كاش غادي ياخد لي زوتوريزاسيون باغ ديفو ولا كونسيرفي زوتوريزاسيون اكزيستونت ولا باغ ديفو. اوكي غادي يكري لي وحدة سميتها كوبي دو، غنبقى غنغونوميها نسميها جي بي او دو. يمكن ليا نجي نامبورتي لي بارامتر من واحد جي بي او ديجا عندي مسوفغاردي، سي بون. فين كيفاش نسوفغاردي ولا بلاش، سي بون. بغيت مثلا لي بارامتر ديال نبدا مش تسوفغارد، مثلا نجبد من هادي اللي فيها جوج بارامتر، سي بون تيرميني. انا نجبد غير لي بارامتر منجبدش الجي بي او كاملة، انا عندي واحد الجي بي او بغيت نجبد لي بارامتر وحدة ديجا مسجلة فيها لي بارامتر اللي بغيت. l'étendue ديال stratégie de groupe هو ديزاين لونسومبل ديال utilisateur ordinateur اللي غادي ابليكيو ليا هاد الجي بي او. كل جي بي او كريت واحد الجي بي او، مثلا جي بي او 1 شكون اللي غادي ابليكيها، شكون هما لي زورديناتور كمبيوتر، وشكون هما لي utilisateur اللي غادي ابليكيو. إلا كريتي ان جي بي او ما غير كرياسيون ما تابليكا على حتى حد، باش تليميتي ليطوندي يعني باش نحدد على من غتابليكا، اما نليها ان اوبجي ان كونتينور، ولا ندير دي فيلتر دو سيكوريتي، ولا نكري دي فيلتر WMI ويندوز مانجمنت انسترومونطاسيون باش نليميتي شكون اللي غادي ابليكي ليا هاد الاستراتيجي دو جروب. بالنسبة لا ليزون يمكن ليا لي ان اوبجي استراتيجي دو جروب، لي كونتينور اما السيت الدومين ولا unité d'organisation. ما يمكنش ليا من لوتيليزاتور ديريكتومون ولا جروب ولا اورديناتور ولا لي كونتينور سيستم، انما ما تيبانوش اصلا في الكونسول ما يمكنش ليا. واحد الجي بي او le même GPO peut être lié plusieurs fois au conteneur. Il y a plusieurs conteneurs donc liés dans نفس الجي plusieurs fois. Un lien peut être activé ou désactivé. مشينا DC1 عندي plusieurs liens، مثلا lien راه active ولا désactivé. دابا هادو activé، يمكن ليا ندير lien
ماشي اكتيف، تيولي اللون ديالو باهت مقارنة مع اللين العادي. إلا مشينا هنا غنلقاو اس تي عندها واحد الجي بي او وين اللين ديالها واضح، اللين اللي باهت راه اللين ديزاكتيفي. بالنسبة لاكتيفاسيون ديزاكتيفاسيون ديال واحد الجي بي او غديرها نخرجو على ليطا ديالو العادي هو ما اكتيفي. الا كان ديزاكتيفي راه بحال مكانش، هذا ديزاكتيفي راه ميمكنش. désactiver un lien, supprime les paramètres de contenu. ما تبقاش هاديك les paramètres activés. Supprimer un lien ne supprime pas l'objet de stratégie du groupe. إلا سبريميت واحد اللين مبغاش تسبريمي ليها استراتيجي ديال الجروب. سبريميت مثلا اللين اللي ربطو شوفو هاد السيت ربط ليه هداك الجي بي ان شفتي المهم سبريمي ربطو شي لين شوف الجي بي ان ربطها مثلا الضمن هادي هنا إلا سبريميت لو لين سبريمي ما تعنيش انو سبريمي استراتيجي دو جروب. استراتيجي دو جروب راه باقي عندنا سبريسيون ديال لين سبريم با الاستراتيجي دو جروب. يمكن ليا نربط غير السيت و الدومين و لونيتي دورغانيزاسيون و لونيتي دورغانيزاسيون فهم بطبيعة الحال. بالنسبة لي فيلتر دو سيكوريتي بار ديفو اي يوتيليزاتور اوتنتيفي. يوتيليزاتور اوتنتيفي راه ماشي غير يوتيليزاتور، فيها يوزر و لي زورديناتور. غيكون اوتنتيفي غادي عندو الحق يقرا و يابليكي اون استراتيجي دو. إلا بغينا نليميتيو إما بغينا تنديرو بوغ سيغتان يعني سيغتان ديال اللي يقدر يابليكيو ولا كلشي سي الاكسبسي. إلا بغينا الجي بي يابليكا غير شي وحدين تنسبريميو لوتيليزاتور اوتنتيفي. نشوفوها هنا نشوفو الجي بي او تنسيو ايطوندي. ايطوندي عندي هنا هادي ممليات شي حاجة يعني الليزون عندها خاوية. الفلتراج دو سيكوريتي فيها باغ ديفو هادي يوتيليزاتور اوتنتيفي عندو الحق يقرا و يكتب. إلا بغيت غير شي وحدين ابليكيو يعني غنسبريمي هادي و ناجوتي شكون اللي غادي ابليكي. مثلا بغيت غير الادمين ديال الدومين اللي ابليكيو هاد استراتيجي. اوكي يعني في هاد الحالة درت واحد الفلتر غير لي زادمين ديال الدومين و كون ديجا الليزون كاينة غادي سبريمي غادي ابليكيو. كاين الحالة اخرى هي العكس يعني بغيت كلشي صوف مثلا جي بي او دو بغيت كلشي ابليكي هادي باستثناء لي زادمين يعني خاص نمشي تاجوتي لي زادمين ادمين ديال الدومين و تمشي المهم افونسي. انا ما درتش من هنا نمشيو للديليغاسيون لان ما عطانيش حق زادمين الدومين ما عطانيش لي بارامتر افونسي باش يمكن لي نموديفي على خاطري. غنمشي للزادمين ديال الدومين و نديرلهم بلاص ليغ نديرلهم او ريفوزي ليغ و ميم الا مقراش ماشي ابليكا صافي ما يقراش هاد الجي بي ريفوزيتي و كرت ليه الباب مزيان صافي. عندي دابا في ايطوندي راه لي زادمين ما يقراوش و لي زوطخ يوتيليزاتور يقراو يعني كلشي على اكسبسيون. بالنسبة لي فلتر دابا لي فلتر في البي ام اي لي فلتر في البي ام اي هما واحد لي فلتر تيخدمو بحال لي روكيت اس كيو ال بالنسبة لي باز دوني. يمكن ليا نسيليكسيوني مثلا شكون هما لي زورديناتور اللي عندهم دي كاركتيرستيك محددة اللي يقدر ابليكو مثلا واحد الجي بي او. غادي نقدر نبازي على
نبازي على لا رام، نبازي على الاي بي، نبازي على لاركتيكتور ديال البروسيسور، نبازي على شحال من حوايج. مثلا لا رام بغيت مثلا سيستم ديكسبلوطاسيون 64 بيت، نقدر نشوف شنو المهم لي كاركتيرستيك فيزيك ديال لورديناتور ولا بحال دي زيكزومبل. مثلا بغيت ويندوز اكس بي، بغيت نابليك واحد جي بي او على ليفيوم اكس بي سيرفيس باك 3. يعني هاد الروكيط هادي تدير سيليكت فروم ويندوز 32 اوبيراسيون سيستم وير كابشن ايكال ويندوز اكس بي بروفيسيونيل اند سي اس دي فيرسيون سيرفيس باك 3. كاين مثلا هذا بغيت نابليكي على لي سيستم ديكسبلوطاسيون. السيستم ديكسبلوطاسيون عندهم السمية بادية بويندوز 10 ومسالي بشي حاجة البورسونتاج، يعني شي حاجة كاينة موراها نابورت كيل كاركتير اند يعني لاركتيكتور دي سيستم ديكسبلوطاسيون ايكال 64 بيت. بغيت مثلا واحد الجي بي او تابليكا على ويندوز 10 64 بيت. بعدا هنا بغيت الجي بي او يمكن تابليكا على البروسيسور اللي فيه النومبر دو كور، يعني فيه 4 لي كور الفوق. ولا مثلا سيليكت فروم ويندوز 32 باتري وير ستاتو دو الباتري ديفيرون زيرو، يعني فيها الباتري. مثلا بغيت نابليكا على زورديناتور بورطابل، متابليكاش على زورديناتور ديال البيرو، تابليكا على زورديناتور بورطابل يعني ويكون فيه باتري بريزون. سيري كان بورطابل مفيهش الباتري متابليكاش. مثلا بغي عندي دي بارامتر ديال لاليمونطاسيون اللي بغيت مثلا ايكونوميزيو ليا لا باتري. كاين واحد لوتي باش تاكسبلوري دبليو ام اي سميتها دبليو ام اي اكسبلورر. يمكن ليا نكري دي روكيت. بغيت دي روكيت على اوبيراتيون سيستم مثلا اوبيراتيون سيستم. غنقول ليه اكزيكوتي لا روكيت، يعطينا هنا سيليكت فروم اوبيراتيون سيستم، عطينا وهنا انا نختار شنو بغيت نحدد. مثلا بغيت نجبد ديك الروكيت ديال 64 بيت. هنا او اس اركتيكتور. مثلا بغيت غير فيهم 64 بيت، ناخد هاد السمية هادا ونديرها ليه في وير، نقولها وير او اس اركتيكتور ايكال 64 بيت. ونإكزيكوتي باش نتيقن أنا الروكيت ديالي صحيحة فيها شي خطأ. اس اركتيكتور ايكال ارشي حطينا ارشي فرقتها ارشيتكتور. باقي فيها خطأ، نشوف السمية راه غلط ولا هذا السمية ولا مندير والو. نكتب نشوف نجيب اس راه مرتبين ألفابيا كنجبد او اس وير او اس ايكال 64 واحد. خاصتنا الريزلت اللي بغيت نعرف راه نتيقن نجاوب هاديك الروكيت صحيحة. دابا مزيان يمكنلي ناخد هادي ونكوبيها ونكري واحد الفلتر شيل ندس واحد شيل لي فلتر دبليو ام اي شيل ناخدها ديجا عندي هادي سوبريمون ولا صراغيت سوبريمون. اوكي كري واحد نوفا اسمها سيستم او اس 64 بيت.
إذا واحد جي بي بغيت تابليكا على او اس 64 بت اجوتي هذاك ونكولي لا وقيت اللي جبت من WM Explorer. اوكي انغوجيستخي ونمشي للجي بي اللي بغيت تابليكا عليه، مثلا نمشي للجي بي دي ونقول لي غتابليكي الفلتر مثلا باش نمشي نقرا غنضيف هيا طاف هذا مثلا 64 بيت غيقول لي غتابليكاها، يمكن تابليكا نسى الفلتر WMI. صافي هادي الاستراتيجي دو جروب، المهم باش نليميتي لي طوندو ديال الاستراتيجي دو جروب بلي فلتر WMI. هذا المهم تيخدمو باللونغاج سميتو WMI كويري لونغاج، ممكن تابليكا uniquement les ordinateurs avec les caractéristiques du filtre. مثلا كان اورديناتور 32 بت في هاد الحالة ميتابليكاش عليه، يعني 64. لابليكاسيون ديال استراتيجي دو جروب بالنسبة لورديناتور كليون، تنهضرو دابا على لورديناتور كليون. تيابليكا لورديناتور لا سيكسيون اورديناتور تيابليكا في الديماراج، لوتيليزاتور تيابليكا فاش يدير اللوغين، يعني باش يدير اللوغين في الكونيكسيون ديالو، و تكون فيها ان انترفال ريغولي كل 90 حتى ل 120 من 90 كل 90 بلس 0 ا 30 مينوت، دير 30 مينوت باش مبقاش كلشي يدير في نفس الوقت. بوغ لي كونترولور دومين هادي حالة خاصة بالنسبة لي كونترولور دومين 5 مينوت كل 5 مينوت كونترولور دومين كريتيك، اللي كان استراتيجي غتابليكا في بالزربة. بالنسبة لي بارامتر دو سيكوريتي اللي تافيكو السيكوريتي كل 16 مينوت 16 اور كل 16 ساعة، وممكن ديال هكا نديروهم مانيوالمون بالجي بي ابديت في السي ام دي، ولا انفوك جي بي ابديت بالنسبة للبارشل، ولا نابليكي من السيرفر نقول بلا ما تسناو 90 حتى 120 مينوت بالاكتواليزاسيون ديال الاستراتيجي دو جروب ا ديستانس. غنشوف واحد الكليون ونشوف بيه ابليكي، شوف هذا تنديرو جي بي ابديت، تنديرو فورس باش يشارجو كلشي ا زيرو، مادرتش فورس يجيو غير لي تشونجاو جي بي هوب خدها عندنا ابديت غيدير لي ميزاجور. كاين دي استراتيجي جروب لي بارامتر اللي خصهم ديكونيكتا تابليكا، الاستراتيجي اللي غيتابليكاو عليه هنا ما كاين والو لان باقي ما بدل حتى حاجه. مثلا كدير استراتيجي دو جروب تبدل لا غير بلان خاصها انك ديكونيكتا تابليكا. بالنسبه لاكتواليزاسيون بارتير ديال كونترول الدومين خصنا شي استراتيجي تكون ابليكي. انا خدا كري واحد استراتيجي جروب ديال الدومين، استراتيجي جروب انا خدا ديال الدومين موديفي نديرو فيها لا غير بلان استراتيجي جروب مود دادمينستراسيون بيرو بابي بانس، نقول لي اكتيفي عندي في الديس واحد سميتو باك جراوند ديجا مبارطاجي فيه لي تنديرك فوالا نجيب لي واحد الصورة نديرك فوالا نجيب لي ونقول لي اونت رومبليغ اوكي. وفي نفس الوقت نابل موديفي نسوبريمي لا كوربي من البيرو و نفيغيي لا باغ دو طاش، يعني ديماري لا باغ دو طاش
غير ما غاديش اكتيفي. دابا الجي بي ديال الدومين فيها هاد 3 بارامتر، نسد ولي الدومين. اوكي، ونمشي للكليان نقول ليه عاود اكتواليزي ليا داك الاستراتيجي باش ابليكا. نسناو يدوز. ايوا هادي ديال البيرو مغاش تبان سور بلاص، وين الفيغياج تبان سور بلاص. هادي منقدرش نفيغي، منقدرش نقدو موسينا بعض الطاش ولا كورباي ديجا مسبريما من البيرو. وين نشوفو واش نقدر نردوها. بيرسوناليزي لي زيكون. وعندي هنا الكورباي غريزي، يعني ميمكنش نموديفي لان جات من استراتيجي الجروب، ميمكنش نموديفي هاد الكومبورطمون ديال الجي بي. ولا غير بلان ديجا خاصنا ندير ديكونيكتا تابليكا. ممكن ندير استراتيجي الجروب خاص ديكونيكتا اون فوا ولا دو فوا على حسب كلي خاصهم نديرو الرو ديماراج. ابارتيغ ديال من كونترول الدومين مثلا نقول ليه مشي للنيفو لي بغيت تلي لي زورديناتور. مثلا عندي اورديناتور في 1 في 2 وندير ليه ميتراجور استراتيجي جروب. نديرها في اي نيفو غير يكون فيه لي زورديناتور في الطريق. مثلا نقول هنا متر مكاينش، نمشيو لونيتي براسها، نمشي لستيا ميتراجور. غادي يقول لها لقيت 2 زورديناتور في هاد الطريق هذا، واش دير لهم ميتراجور. نقول لهم ميتراجور بلا ما تسناو ديك 90 مينوت، غادوزو في 10 مينوت بلا تاخد 10 دقائق تقريبا، من 1 حتى 10 دقائق فاهمين. المهم هادي من بارتيغ ديال السيرفر. بالنسبة الاستراتيجي جروب ما اكسي سور لو كليون، يعني الكليون هو اللي تيليشارجي و ابليكي الاستراتيجي، يعني ما اكسي سور لو كليون. لو كليون اللي تيختار واش غادي يابليكيهم ولا ما يابليكيهمش. كاين واحد السيرفيس في الويندوز سميتو كليون استراتيجي جروب، هو اللي تيمشي تيليشارجيهم من كونترولور الدومين و تيحطهم في الكاش ديال الجي بي. الكاش ديال الجي بي او تيحطو في داك الجي بي او بواحد اللغة باش. وبالنسبة للابليكاسيون ديالهم التريتمون ديالهم كاين شي حاجة سميتها الاكستنسيون كوتي كليون ولا كليون سايد اكستنشن. هادو كل واحد والدور ديالو. كاين اللي مختص بالسيكوريتي تيابليكي غير لي بارامتر اللي كاين ديال السيكوريتي، كاين اللي بدير الريجستر، كاين مثلا ديال لي سكريبت، كاين ديال لي زامبريمونط، كاين الاخر. هما كاين في الريجستر في هاد الشيما هذا. نمشيو ل كليون كليون الشمر الجديد نمشيو لداك الشمر. نمشيو لوكال ماشين سوفتوير مايكروسوفت ويندوز. نمشيو الشمال بالضبط، الشمال ويندوز انتي. ويندوز انتي كرات فيرسيون وين لوغون جي بي اكستنشن. هنا كاين هادوك لي سي اس هنا كليون سايد اكستنشن. كل واحد عنده شي حاجة. مثلا هذا عنده علاقة ب وايرلس الكونفيغوراسيون سون فيل، هذا عنده علاقة بلونفيرونمون جي بي او، هذا عنده علاقة بسنترال اكسس. شو هادو اللي باينين اللوكال يوزر جروب، يعني لي جروب لوكال يوتيليزاتور لوكال ريدكسيون دو دوسي. نشوفو الكوطا دو ديسك. كل واحد عنده تيخدم على شي حاجة في لي بارامتر ديال الجي بي.
بالنسبة للسي اس كان بالنسبة للسيرفيس اللي تيجيري اللي تيتيليشارجي لنا لي جي بي او سيرفيس افيش لي سيرفيس لكم نمشي نشوفو واحد السيرفيس ميسيو كليون استراتيجي لكم. هاد السيرفيس راه ديجا تيكون مديمار اوتوماتيكمون هو اللي تمشي تيليشارجي لي جي بي او و تيستوكهم في الكاش على ما يتريتيهم لي ليكستونسيون كوتا كليان. كل واحد غادي يتكلف بالتريتمون ديال لي بارامتر لي تيعرف ليهم. انا تيليشارجمون الكليون هو السيرفيس ويندوز غادي تيليشارجهم غادي نحطهم المرحلة الثانية غادي نحطهم في الكاش. وكان تريتمون وين كل سي اس ا تتكلف بواحد البارتي. بالنسبة للوغدو دو تريتمون هي مهم خاص تعرف لانه كاين عندنا واحد المجموعة د الريغل خاصنا باش نعرفو شكون في الاخر البارامتر خاصنا كاين نفس البارامتر تيكون لوكال تابليكو مرة وحدة فاش موديفيهم في الاورديناتور لوكال مورا السيت دومين مورا يونيتي دورغانيزاسيون ومورا يونيتي دورغانيزاسيون اونفون. فاش نابليكو واحد الجي بي او راه داير بحال درت واحد الكالك تنابليكي الاولى ونعاود نابليكي لها الثانية ونابليكي الثالثة بالوردر باش كاين بهداك الوردر سي لوكال سي الى اخره. وفي الاخر تيعطينا الكومول يعني اذا كان لي بارامتر مختلفين واحد مثلا تيعبد البيرو واحد لا كورباي واحد هكذا غادي يعطينا كومول. فين عندنا المشكل هو فاش يكون عندنا الكونفلي يعني بها واحد الجي بي او مثلا عندك الجي بي او واحد عندك نفس البارامتر بارامتر اكتيفي وفي الجي بي او دو ديزاكتيفي. واش غادي ناخد ديزاكتيفي ولا اكتيفي؟ انا قاعدة تقول لو ديرني اوتور لومبورت يعني اخر واحد في الترتيب هو تيربح. الا كان في التناقض مكانش تناقض راه الكومول. وين بالنسبة للتريتمون تنشوفو جوج طرقان فين كاين عندي لورديناتور وفين كاين عندي لوتيليزاتور. واش من اونيتي فاش كاين لورديناتور واش من اونيتي كاين في لوتيليزاتور. وبالنسبة للجي بي او ديال لورديناتور كيما كان لورديناتور تنشوفو غير لا بارتي كونفيغوراسيون دورديناتور غير لي بارامتر اللي كاينين في ديك لا بارتي. بالنسبة للوتيليزاتور العكس تنشوفو غير لا بارتي لوتيليزاتور ومتيهمناش لا بارتي اورديناتور. اذا كان شي بارامتر هنا ديال لوتيليزاتور ما غاش نشوفو الاورديناتور ما تتابليكاش. ولكن عندنا هنا واحد البارامتر ديال الاورديناتور ما تابليكاش تابليكاو غير الكومول ديال لوتيليزاتور. خاصة كان في هاد الحالة مثلا هاد اليونيتي دومين راه فيها كمبيوتر وفيها اورديناتور يعني هذا غادي يمشي مع الاورديناتور هذا غيمشي مع لوتيليزاتور. في الاخر غادي يولي عندنا توتال والكومول. ولا كان تناقض لو ديرني لومبورت غادي يكون عندنا دي بارامتر دورديناتور و دي بارامتر لوتيليزاتور. هادو هما النتيجة الاخرانية. ولا كان نفس البارامتر الفوق واحد بارامتر كاين هنا وكاين هنا ومتناقضين مثلا هذا اكتيفي وهذا ديزاكتيفي ديال لورديناتور اللي غادي ناخدو جوج ديال لوتيليزاتور. هذا هو الوضع مهم. الا كان عندنا حالة هي عندنا لو ميم عندنا بليزيور جي بي او مليين نفس النيفو يعني مليين الدومين ولا السيت ولا يونيتي دورغانيزاسيون تيتابليكا في لانفيرس ديال لوردر د ليزون. نمشيو ديسان. شو مثلا
انفو 2. إلا بغيت تشوف لوردر ديال ليزون نشوف الدومين مثلا نلقاو استراتيجي دو غوبليي تيكون عندهم واحد لوردر يمكن نبدل لوردر نزيد ولا نمشي مثلا ل اس تي ام ونلي لها بليزيوغ جي بي اللي مثلا ان اللي لها un deuxième lien شد واليوم عندي ان و دو و استا شو لها استا عندي هنا الأرض ديال شنو داير واحد هنا هادي بواحد هاد جوج وفي لابليكاسيون العكس يعني غتابليكا الان هي الأولى عاد استا جي بي واحد الأرض العكس بغيت تشوف في شوف كيفاش ابليكين تمشي للغيطاج وتعرفو شنو غيتابليكا ديال الدومين هادي لأن هادي بجوج مليين نفس النيفو موراها ديفولت دومين بوليسي مورا واحد جي بي او خاصة متجو فيها حيت وقيلا سوبريمات وما بقا غير لتر ديالها مورا جي بي او مورا استا وحنا تشوف الأوردر تابليكو من التحت للفوق. بالنسبة لاستراتيجي الجروب باغ ديفو هو فاش نانستالي لاكتيف ديريكتوري تيكري لي دوت استراتيجي دو جروب واحد مثلا ديفولت دومين بوليسي و تيكري ليا ديفولت دومين كونترول بوليسي هادو جوج متكريومش مانيوالمون تيتكريو اوتوماتيك. فاش نلوج استراتيجي دو جروب باش نلقاهم هما هادو الفوق هادي بالنسبة لي كونترول الدومين هادي بالنسبة للدومين كامل. شنو تيكون فيها تيكون فيها لي بارامتر ديال المود باس المود باس مثلا في 7 كاركتير كومبلكس خاص يتبدلك في 42 جور مينيموم خاص يتبدل الا بدلت اليومات غدا تعاود تبدلو و 24 مود باس الاخرين ما تعاودش تخدمو. بالنسبه لكونترول الدومين تنحددو فيه شي حوايج ما خاصين بكونترول الدومين خصوصا لي دغوا définir les droits d'utilisateur مثلا utilisateur standard هذا الستاندار ما عندوش الحق يحل سيسيون سيسيون في دي سي انتر جاية من هذا الاخر من هذا جي بي تحدد شكون اللي يقدر يحل سيسيون لوكالو. و بالنسبة ديال الدومين فيها ديال المود باس وفيها ديال الكونت وفيها ديال الكيربيراس. إلا بغيت تشوف لي بارامتر تمشي للجي بي براسها تمشي مثلا هادي دابا هكاك وتمشي للبارامتر غادي افيشيك لي بارامتر مكونفيغورين انا دا مكونفيغوري لي بارامتر الويندوز بارامتر السيكوريتي بارامتر المود باس مثلا هنا مكونفيغوري ليا 42 يوم مود باس تيبقى فاليد 42 يوم ماكسيموم خاص نبدلو ان جور 24 مود باس مقدرش تيما مورا 24 مود باس يعني اخر 24 مود باس مقدرش نعاودها. المود باس خاص يكون كومبلكس الكومبلكسيتي ديال المود باس في 7 الحروف. مثلا الاستراتيجي ديال الكيربيروس فيها مثلا هادي التوليرونس هادي مهمة لأن مثلا كان ديكالاج بين كونترول الدومين و لي ماشين بأكثر من 5 دقائق ميمكنش دير لوغين. التيكي تيبقى خدام 10 سوايع يعني 600 مينوت الأخرى 600 مينوت و التيكي يقدر تبقى تغونوفلي جوسكا 7 جوغ و هاديك الساعة خاص تطلب واحد جديد و لي بارامتر ديال اكسي ريزو الى اخره. المهم هادو عندهم علاقة بلي كونت. إلا مشى ديال كونترول الدومين فيه لي دغوا شكون اللي يقدر اكسيدي على لورديناتور مثلا حاطين هنا utilisateur authentifié administrateur seulement accéder à partir de réseau مثلا ajouter station domaine شكون يقدر ajouter station domaine شكون اللي يقدر يكري دي فيشي غير les administrateurs
ديبوغاج بروغرام. هادو لي دغوا كاملين ديال اللي يقدر تحدد شكون هما لي جروب اللي يقدر يديرو هاديك يقدر يديرو هاديك لي موديفيكاسيون ولا داك لي دغوا. وفيها استراتيجي كون داخل لوكال مثلا هنا كونترول. اما هنا تعطيك شكون من لي دغوا مع علاقة لي دغوا ولوديت. يقدر مثلا هنا محدد الحوايج لوديت. هاد لي استراتيجي بجوج خاصهم ميتموديفياوش وما تزيد فيهم لي بارامتر، لان هزت دي بارامتر بيرسونيل هنا تقدر تبغي تحيد وصدق محيد شي حاجه ديال كتبار ديفو. من احسن انك تكري نوتخ جي بي او وتليها لنفس النيفو مثلا الدومين ولا الكونترول الدومين، ولا تخلي هادوك لي بار ديفو ما تقيسهمش. بالنسبه لاكتيفي ديزاكتيفي ديالنا يقدر ناكتيفي مثلا واحد الجي بي او عندي فيها غير كونفيغوراسيون دورديناتور. مثلا الجي بي او كونفيغوريت فيها إذا كونفيغوريت فيها غير لا بارتي يوتيليزاتور نقدر ناكتيفي الجي بي او 2 فيها شي مشكلة. مثلا الجي بي او 1 فيها غير لا بارتي جيت كونفيغوريت لا بارتي اورديناتور، يعني موديفيت لي بارامتر الفوق ما قصش هادي باش بالنسبة للتريتمون نقول لوتيليزاتور راه البارتي الأخرى خاوية، مثلا بارتي يوتيليزاتور خاوية بارامتر دو كونفيغوراسيون ديوتيليزاتور ديزاكتيفي. يعني اليوتيليزاتور الآخر لما تشوف دير مصارفة راه ما فيها والو وغير تقولها ديزاكتيفي بلا ما تشوفها. غير تاكسيلي التريتمون من حاليا لي زورديناتور راه سريع ما تربح والو. وممكن ديزاكتيفي لا بارتي اورديناتور ولا ديزاكتيفيهم بجوج. نديزاكتيفي تو لي بارامتر مثلا كتف ندير ديباناج واش كيتسنى داك الجي بي هي اللي دايره بشكل بلاصه ما نديزاكتيفي ليا مليح خصني كتملي بليزيور فوا ديزاكتيفي لي بارامتر ونشوف واش تفك المشكل ما تفكش نعاود ناكتيفي. نشوفو حاجه اخرى هنا لي موديل دادمينستراسيون. موديل دادمينستراسيون هما اللي تتحكمو في الريجستر. الهدف منهم هو نتحكم في الريجستر. كاين تتكونوا دي فيشي سميتهم ادمكس ادمينستراسيون تومبليت و ادمل. ادمكس فيهم لي بارامتر و ادمل فيهم لانترفاس يوتيليزاتور و اللونغاج. مثلا الا عندي خلاص يكونوا مسجلين في سيستم 32 بوليسي ديفينيسيون. بوليسي ديفينيسيون نمشيو اي ماشين تكون فيها هذا سواء كان دومين ولا كنترول دومين ولا ماشين هادية نلقاو واحد الدوسي سميتو بوليسي ديفينيسيون. بوليسي ديفينيسيون تبغي تكري فيه لي فيش ادمكس و اللونغاج تيكون في الدوسي مثلا هادو اونغلي وهادو فرونسي فيهم الادمل نفس السمية تكون نفس السمية هاد الفيشي. وهذا فيه لي بارامتر والاخر فيه اللونغاج. خلاص بالنسبة للسيزفول خاصنا نحيد واحد بارامتر باش نعاود نشرحو شكون هو ماغازان سنترال. بما هاد العملية غير باش نشوف ليطاب لي جاية نعرف شكون هو ماغازان سنترال. المهم هاد لي بارامتر تيموديفيو كونفيغوراسيون دورديناتور كاينة في لوكال ماشين في الريجستر، وبالنسبة للوتيليزاتور كاينة في كورونت يوزر في الريجيديت. certains paramètres existent à la fois pour l'ordinateur et l'utilisateur. Il y a qu'un conflit, la section ordinateur est prioritaire. المهمة لأن كاين بارامتر كاين في ordinateur
نفس البارامتر تسمى P1 وكاين في user P1. إلا كان مثلا هذا اكتيفي وهذا ديزاكتيفي سناخدو ديال l'ordinateur سناخدو ديال l'utilisateur. Certains paramètres existent uniquement pour certains versions de Windows. هذا شي بارامتر فيه خدام غير الفيستا. وخلاص كاين دي بارامتر فيهم دي زوبسيون جربناه. نشوفو لي فيشي ADM هادو كانوا قدام قبل الفيستا افون فيستا يعني ADMX بانت مع الفيستا. كنشغل مزال ADM وين كان المشكل ديالهم ديفيسيل ا بيرسوناليزي لأنه كاين خاص باللونغاج. إلا عندك واحد فيشي ADM راه فيه مثلا ديال الفرنسي إلا بغيتي د لونغلي راه خاصك واحد ADM ديال لونغلي ديال الانجليش مثلا. إلا كان ديجا كان فيشي ADM كاين لوتي باش تكونفيرتي ل ADMX كونفيرس. ميم اللي كان عندي فيشي قديم بغا يردو ADMX كان لوتي ديال مايكروسوفت. وكان مشكلة أخرى فيها هو تسجل بليزيوغ فوا استزوار. عندي واحد جي بي او مثلا واحد مخدمة واحد ADM شي بارامتر في ADM غيتكوبي ليا استزوار هداك الفيشي استزوار فوالا. واحد جي بي او أخرى جي بي او دي مخدمة دي بارامتر في هداك الفيشي ADM غادي يعاود يتكوبي نفس الفيشي كامل واخا خدمت غير بارامتر واحد غيتكوبي يعني بليزيوغ فوا كتشغل داك الجي بي او. بالنسبة ل ADMX غير البارامتر اللي محتاج هو اللي تكوبي للسيرفر يعني تربح في ليسباس إلا خدمت نفس الفيشي بليزيوغ فوا. بالنسبة للماغازان سونترال المشكلة ديال فيشي ADMX و ADML أنهم خاصين بيسي. مثلا إلا خاصني مثلا أجوتي لوفيس نمشيو جي بي باش نعرفو علاش نهضرو مود ادمنستراسيون موديفي تنهضرو على هادو مود ادمنستراسيون. هادوك الفيشي إلا شفنا هنا تيقول ليا شارجي ابارتيغ دو لوردوناتور لوكال يعني لي فيشي جابهم هاديك دي بوليسي ديفينيسيون. مثلا في هاد الحالة إلا غيدير تيست مبغاش نلقى عندو الأوفيس 2010 مبغاش نلقى عندو جوجل كروم لأن هادو دي فيشي زدتهم. إلا زدتهم في هاد كونترول الدومين وبدلت كونترول الدومين بغيت نكونفيغوري نفس لي بارامتر خاصني نعاود نكوبي هادوك لي فيشي ADM X و ADM X و L نكوبيهم لهاد كونترول الدومين هما عندي. وإلا بدلت كونترول الدومين مبغاش يبان لأنهم لوكال. إلا خاصني نعاود نكوبي هادوك الفيشي لأي كونترول الدومين بغيت ندير فيه ليديسيون ديال استراتيجي دو كوبي بلا مشكل. فكرو انهم يديرو شي حاجة سميتها ماغازان سونترال. عندي الدوسي زيتفول تيطرالي سانكرونيزاسيون بين الكونترول الدومين يعني عند زيتفول اللي كاين عند كونترول الدومين هو اللي كاين عند كونترول الدومين الاخر. الا درت شي فيشي هنا غادي يبان بالريبليكاسيون في الاخر اوتوماتيك. هادي هي الفكرة باش خدام ماغازان سونترال. إلا خاص تحطهم في واحد البلاصة محددة اللي هو مع لي جي بي او غتكوبي الدوسي واني منين غادي نكوبيه غادي نكوبي هاد الدوسي من اللي عندو الويندوز الفيرسيون الجديدة. هاد دابا بغيت نبدل لي بارامتر ديال ويندوز 10 اللي يبانو في ويندوز 10 في ويندوز 2012 مغاش نلقى سيغتان بارامتر لأنه مكانوش. ويندوز 10 جات مورا ويندوز 2012
يعني كاين دي بارامتر زايدين هنا، كاين لو بلوس. شغل ناخدو لي بوليسي ديفينيسيون ديال ويندوز 10 وهي اللي غنديرها في ماغازان سونطرال. نديروها هنا غير ديال 2012، وهاد الفكرة انه خاص ناخد اخر فيرسيون دو ويندوز باش يكون عندك بزاف ديال البارامتر، وياخدو لي بارامتر اللي جداد، وتاخدها باعتبار سيستم ديكسبلوطاسيون جديد. نمشي لويندوز ونمشيو لبوليسي ديفينيسيون، غادي نكوبي الدوسي كامل، ندير كوبي وانا ماشي من هنا. غادي خاصني نكوبي مثلا من ويندوز 10 اللي هو السيستم الحالي البلو ريسون، وندير 16 نمشي لأي بلاصة، نمشي للدومين بوليسي فين كاين لي استراتيجي دو جروب، نحطهم على لي استراتيجي دو جروب فين كاين البلاصة ديالهم كوري. إلا مشينا ليديتور استراتيجي دو جروب اللي شفنا هنا أبارتيغ دو لورديناتور لوكال، نسد ونعاود نحل، نمشي عاود يشارجي لي فيشي، عاد نلقاها تبدلات. غادي نديرو هكذا موديفي، ونمشيو الاستراتيجي ونكبر هادو باش يبان. Il est récupéré à partir du magasin central. Ça veut dire qu'il y a un magasin central. Il y a un contrôle domaine آخر غادي يبانو عندي لي فيشي، يعني غنحط لي فيشي ديال هاد المواد ميكس في غير بلاصة واحدة، وغادي يخدمو بلي كونترول الدومين ولا ماشين كليونت. حتى لي ماشين كليونت في الدومين تيقلبو، إلا لقاو ماغازان سنترال غادي يجبدو من ماغازان سنترال. هنشوفو دابا mode de fonctionnement. Les paramètres du mode d'administration. Chaque paramètre correspond à une clé de registre. يعني كل paramètre تقابلها واحد البارامتر آخر في الريجيديت. الريجيديت اورغانيزي بالتواصل اللي شفناه فاش بغيت نبدل غير بلون، راه التواصل باش مي اورغانيزي. كاينين عندنا لي بارامتر اما جيري اما نون جيري. نون جيري مثلا في الدومين ملقاناش 2012 مبقاش واحد، وين كاين بيناتهم فرق. الا كانوا جيري يعني هما لي بارامتر العاديين تيديرو الفيروياج، لانترفاس يوتيليزاتور فيروي، ميقدرش اليوتيليزاتور يموديفي ان بارامتر اللي ديجا كونفيغوري باستراتيجي دو جروب جيري. المهم لي موديفيكاسيون تيقيسو لي 4 كلي دو ريجستر، كورانت ماشين و بالنسبة للكورانت يوزر لوكال ماشين و روت الى اخره. فيروياج دو موديفيكاسيون ديال الانترفاس بتبقى فيرويي. بالنسبة لنون جيري خاص بالنسبة للجيب بالنسبة ل 2012 ملقيتها واحد ما تيكونش مافيشن باغ ديفو. المشكلة ديالهم الانترفاس ني با فيرويي، و لي موديفيكاسيون اللي خاطر هو لي موديفيكاسيون سون بيرمانونت. إلا بدلت شي بارامتر خاصني ندير اون اوتر استراتيجي دو جروب باش تبدلها، ولا نمشي مانيوالمون عند الريجستر ونحيد داك البارامتر. يعني ما يمكن غير ما نصحش انا نخدمو بهم، واخا ما اصلا ما كاين حتى واحد ما يتخدموش. نشوفو شنو كاين هنا. ليغيتاج البلوكاج ديغيتاج. بالنسبة لاستراتيجي الجروب كاين نوسيون ديغيتاج بحال الدواسة، بحال خدينا هنا STA فيها جوج لي GPO 3 وكاين جوج ديال لي GPO جاي من الفوق. هاد ليستا غاد إيريتي من لي GPO اللي كاينين الفوق، يعني غادي يوليو عندها هادو زائد الفوقاني بالترتيب لوغدر اللي هضرنا عليه هو ديال السيت دومين
او يو ولا او يو اخرى الى اخره. الى درت جي بي هنا غتبان هنا مثلا جي بي واحد راه غتورت، درت اي جي بي غتورت في لي نيفو انفيريور. وكيمكن لينا نديرو بلوكاج ديغيطاج. بلوكاج ديغيطاج شنو هو؟ هو نقول ما تفرش من الاخرين. مثلا درت هنا راه كاين عندي بلوكاج، تكون ليكون نديرو مختلفة، عندها واحد علامة الاستفهام، علامة تعجب زرقاء، هادي كاين بلوكاج ديغيطاج، يعني بلوكاج ديغيطاج هنا. اشنو غادي يبقى لنا لهادي؟ هاد الجوج مغاش يدوزو، مغاش يتيغيطيو هنا، غادي يبقى لنا غير تلاتة. لابليكاسيون هادي الكلمة بالفرنسي شوية ناقصة، يعني بلونجلي اسمها انفورسيد، يعني نقدر نبلوك نفورسي واحد الجي بي او تابليكا واخا كاين ليغيطاج، مثلا تكون هدا ليكرون فيها قفل، هادي غدوز واخا كاين بلوكاج ديغيطاج. نشوفها بالبراتيك. ناخدو هادو، الا مشيت لستا وندير بلوكي ليغيطاج غتبدل ليكون نديرو ولا الزرقاء. يعني الا مشيت لونغلي نمشي لستا لونغلي ليغيطاج، غنلقى انه بقاو لي غير دوك اللي في هاد النيفو هذا، يعني هادو ديال الدومين بوليسي ما مشاو. قبل نحيدو البلوكاج ونشوفو شنو كان ونعاودو نشوفوها مرة. إذا درت بلوكاج تتسبريما ديال النيفو سوبيريور. وين إلا بغيت مثلا هادي تابليكا صحا واخا يكون بلوكاج، تكليك عليها ودير ابليكي انفورسد، يعني نفورسيها. نمشي لستا نأكتواليزي، نلقاها طلعت للفوق في الترتيب، لأن الترتيب ديال ابليكي تيولي العكس ديال الترتيب العادي. إلا مشيت نحيد البلوك ديغيطاج هنا، نديرو مثلا بالنسبة للورديناتور، ندير لورديناتور باش يبان الفرق، نديرو بلوك ديغيطاج، نحيد كاع لي جي بي اللي معندي لهم غرض، نختار فيهم أنها inaccessible، سوبريمي، منتنساش سوبريمي غير تكست، سوبريمي. شنو آخر عندي أنا زايد، كنشوف جي بي جي بي inaccessible، هادي سوبريمي باش يبدا داير السميات، راه عطيتهم نفس السميات ديال لي زونيتي باش يبان الفرق. بلوكي ليغيطاج عندي مابليكيا ديال الدومين هادي بار ديفو، نحيد لابليكي هنا باش يبان لنا شنو كاين بار ديفو. غيت ابليكي ليا الجي بي او ديال الدومين موراها ديفولت اللي كاين في نفس النيفو، لان هادو كاين في نفس النيفو. الا تابليكا بلورد لانفيرس، موراها غتابليكا ديال ليستا، موراها ديال لورديناتور، موراها ديال انفو. الا مشيت لهادي مثلا درت ليها ابليكي لي انفورسي، غنرجع لانفو غنلقاها طلعت. مورا غير كتابليكا الدومين ديفولت، بغيت مثلا استا طلع، الا درت لها ندير ليستا درت لها ابليكي ملي غتولي قبل ولا مورا هادي تولي العكس، يعني غتولي تحت هادي الدومين تولي هو الاخر ولا استا. الا درتو كلهم ابليكي غيتانفيرسا لوردر ديال لابليكاسيون. بغيت دابا ديال انفو ديال اورديناتور، انا ابليكي ديال اورديناتور اللي كاملهم درت لهم ابليكي في الاوردر غيولي مقلوب كامل. ندير سير هادي ابليكي وندير اكسيلي، باستثناء هادوك اللي كاينين في نفس النيفو اللي تيبقاو في نفس العرض.